السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة الإصرار. اليوم راح نقدم لكم تحلية بالبنان والشوكولا بمكونين فقط، راح تجي بزاف بنينة. كما قلنا راح نستعملوا الشوكولا وراح نستعملوا البنان. هنا راح ناخذ 200 غرام تاع البنان، 200 غرام تاع البنان زائد 200 غرام تاع الشوكولا. من الافضل تكون شوكولا اللي تحتوي على نسبه مليحة تاع الكاكاو. هنا قطعت البنان تاعي وراح نرحيه حتى يولي une purée كما راكم تشوفوا هكذايا. هاد التحلية عندها واحد الرائحة تاع البنان مع الشوكولا رائعة جدا، يعني لمحبي الشوكولا ننصحكم انكم تجربوها. بعد ما تحصلنا على هاد la purée كيما راكم تشوفوا تاع البنان، راح نجيبوا الشوكولا هذيك 200 غرام شوكولا، راح نديرها في bain-marie حتى تذوب، ما نزيد لها والو غير نذوبها، وراح نزيدها للخليط تاع البنان تاعنا هكذايا. ومن بعد نخلط هاد المكونين كيف كيف. هاد التحلية ما تحتاجني معطر، عندها واحد البنه ما شاء الله. واذا حبيتوا تزيدوا لها زوج مغارف شونتيي ثاني تجي مليحة. انا نفضلها هكذا، تجي شوكولا banane تجي ما شاء الله. نروحوا نفرغوها في les verrines كما راكم تشوفوا. راح نتحصل على 4 les verrines، ولا تقدروا ديروهم في les petites verrines هكذا دوك الصغار تاع l'apéro هكذايا، تجيكم ثانية مليحة. واذا استعملتوا الشوكولا السوداء هذيك اللي فيها نسبه كبيرة تاع الكاكاو، تقدروا تزيدوا شوية سكر في sucre glace باش تتحصلوا على الحلاوة المطلوبة. هكذا راني سويت هذيك الشوكولا. تقدروا ثاني تستعملوا ال spatule هنايا باش تسووا هذيك الشوكولا، ونديرها في الثلاجة باش تبرد. هاي اللي بردت معانا، راح نزينها. تزيين يبقى اختياري. هنا درت انايا شوية بنان هكذا من الفوق، وزدت شوية شوكولا، حبه Ferrero Rocher قطعتها على 4 ودرتها هكذايا من الفوق. تقدروا ثاني ديروا كاكاو من الفوق، ونزيد هكذا شوية مبشور تاع الشوكولا. وهاي لك التحلية تاعنا واجدة. ان شاء الله تعجبكم هاد الوصفة، واللي حبيتوا مزيد من الوصفات تاع التحليات ما عليكم غير تخلوا لي commentaire وتقولوا لي التحلية اللي حبيتوا نحضروها كيف كيف. نتمنى لكم يوم سعيد، والى اللقاء في الحلقة القادمة.